étudiants, j'espère que vous allez bien. Donc, غادي نشوفوا l'exercice numéro 4. نبداو نيشان. Dans le plan rapporté à un repère orthonormé OX OY, راه une fois نشوف OX OY نعرف راسي كاين في le repère cartésien puisque عندنا deux axes donc حنا عندنا deux dimensions X Y deux dimensions. كون عندنا 3 dimensions راه غادي نقولوا OX Y OZ puisque قلت هنا OX عندها الفيكتور يونيتير اللي هي I OY عندها G. Les coordonnées de points matériels M sont X Y. Les coordonnées ديال X و Y. Donc il جيت انا قلت لك لو فيكتور بوزيسيون ديال واحد البوان ماتيريال هي اكس اي بلس ايكغيك جي مثلا الا كنا في لو بلان فراه اكس قلنا انه كيتغيروها باش تيتغير بالزاويه بالكوس ديال تي سينوس تي والايكغيك تيتغير بالكوس ديال تي سينوس تي. هنا كاين عندنا غير لو شونجمون دو سين. هنا فاش درنا الاسقاطات حصلنا على العكس اكس فاش درنا الاسقاط عطانا الكوس من بعد عطانا السين الى غير ذلك. دونك دوني ليكسبرسيون دو فيكتور بوزيسيون عطيني التعبير ديال الفيكتور بوزيسيون غتقول لي هو كيفاش ياك هذا هو الفيكتور بوزيسيون غنقول لك غتقول اون او ام ايتيغال اكس اي بلس ايكغيك جي افيك اكس ايتيغال سيت اكسبرسيون لا ايكغيك ايتيغال سيت اكسبرسيون لا دونك لا ريلاسيون devient OM est égal cette expression scalaire le vecteur unitaire et plus cette expression scalaire le vecteur unitaire G. Ça fait c'est la question la question numéro 1. De former l'équation cartésienne de la trajectoire. كاين اللي غايشوف كارتيزيان غيتلف غنقول لك خزن هذا الكارتيزيان وكتب l'équation de la trajectoire صافي. Former l'équation de la trajectoire de point matériel M et montrer que cette trajectoire est un cercle. يعني حدد ليكواسيون دو لا تراجيكتوار دو بوان ماتيريال ام ومن بعد عرف ليا ان لا تراجيكتوار راه ايتان سيركل يعني حدد ليكواسيون دو لا تراجيكتوار وكذا مونطري كو سي تراجيكتوار ايتان سيركل. كالكولي لو موديل دو في يعني كالكولي لو موديل دو في اي بور كالكولي لو موديل دو في فو ديريفي دابور لو فيكتور بوزيسيون اي ابري اون بو ديتيرميني لو موديل. ومن بعد ملي نحدد الموديل نقدر نحدد السرعه الزاويه داكوغ لا فيتاس انغولير. كالكولي à l'instant t est égal à 0 les coordonnées x y x0 y0 يعني حسب لي à l'instant t قول لي اشنو هما لي كوردوني ديال x و y في à l'instant t يعني لو فيكتور بوزيسيون دو بوين ماتيريال m à l'instant t est égal à 0 شحال هما لي كومبوزون ديالها يعني x 0 y 0 حنا خصنا نعرفوه دونك خصنا نعوضوا حتى هنا بزيرو هنا زيرو هنا زيرو غادي يخرج لي واحد العدد وراه غير من هنايا الا عوضت السينوس بالزيرو السينوس بالزيرو هو زيرو والكوس ديال سميتو واحد دونك راه x في الزيرو هو واحد والايكغيك الزيرو هو واحد داكوغ. حدد لونغل اللي ما بيناتهم في تي تيغال زيرو من بعد تروفي ليكسبرسيون دو تيتا دو تي يعني عطيني l'expression de θ de t sachant qu'à l'instant t est égal à 0 θ est égal à θ0. دونك هذا هو l'exercice ديالنا l'exercice زوين بزاف هو راه ساهل انا ما كرهتش انكم تخدموه عاد ديك الساعه نقدروا نجاوبوا عليه ما كرهتش. دونك دابا مسحت وكتبنا الفيكتور بوزيسيون ديالنا. دونك السؤال الاول شنو قال لي حدد ليكواسيون دو لا تراجيكتوار ليكواسيون كارتيزيان دو لا تراجيكتوار شنو غادي نقول ومنها غادي نجبد لا ناتور دو لا تراجيكتوار. دونك قلنا هاد التعبير هذا قلنا x est égal cos de t moins sinus de t y est égal cos de t plus sinus de t équivalent غادي ندخل هنا بأو كاري وندخل هنا بأو كاري دونك x أو كاري وهنا y أو كاري. علاش غنحصل على هذا التعبير هذا اللي هو cos de t moins sinus de t الكوس دو تي بلس سينوس دو تي au carré.
دونك اكس او كاري اش غادي تساوي المتطابقه الهامه بحال هنا اكس وهنا اكس اكس وهنا ايكغيك. المهم عندك هنا واحد المتطابقه هامه. دونك كوس او كاري cos de t au carré moins 2 fois cos de t sinus de t plus sinus de t au carré y au carré اللي هي cos de t au carré plus 2 cos t sinus de t plus sinus de t au carré. دونك لاحظ معايا هنا الا درت اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري، لانه هو في السؤال هنايا في السؤال قال لك مونطخ انها ايتان سيركل، مونطخ كو لا تراجيكتوار ايتان سيركل. دونك غادي ندير اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري باش نعرف واش ايتان سيركل ولا لا. تعطيني واحد العدد اللي هو كونستانت. دونك اكس او كاري، دونك اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري ايت ايكال. لاحظ معايا هنا الا زدت هاد الشيء زائد هاد الشيء، هادي زائد هادي، دونك علاش غادي نحصل؟ غادي نحصل على كوس او كاري بلس كوس او كاري، راه هي واحد، ها هي واحد، و سينيس او كاري مع سينيس او كاري هي واحد، ها هي واحد، واحد زائد واحد هي زوج، زائد اش؟ هاد التعبير زائد هاد التعبير، يعني موان كوس سينوس بلس دو كوس سينوس، يعني موان دو كوس سينوس بلس دو كوس سينوس سي زيرو. دونك علاش غنحصل على غنحصل على جوج. دونك حنا راه المعادله ديال لا سيركل ديالنا دائما تتقول لنا ان اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري خاص تكون تتساوي لو غايون او كاري. هنا ما عندناش او كاري، عندنا زوج، دونك خصني ندخل الاو كاري. كيفاش ندير ليها؟ فوالا بصح كاين اللي ما قال حتى حاجه وقلت ليه انا فوالا. دونك هي الغاسين ديال دو او كاري، دونك الغاسين ديال دو او كاري فوالا. دونك اشنو تنقولوا حنا في هادي اون جينيرال؟ تنقول ان هادي راه ليكواسيون دو لا تراجيكتوار دو غايون ار، ça veut dire هادي راه سي ليكواسيون دو لا تراجيكتوار، سي ليكواسيون دو لا تراجيكتوار. غنكتبها بحال هكا ها وكتبوها لا تراجيكتوار، سي ليكواسيون دو لا تراجيكتوار دو غايون. ما تناخدش الاو كاري، تناخد الغايون، اما الاو كاري تنخليه. دونك لو غاسين دو دو غايون دو اي دو سونتر، لان السيركل باش تتميز بلو سونتر وتتميز بالغايون. اي دو سونتر اش تقول زيرو؟ غادي نقول لك دو سونتر او، ولكن شنو هما لي كوردوني ديال او؟ الا كنا في 3 ديمونسيون، يعني الا كنا في اكس او يكغيك زد، يعني واحد الغوبير اكس يكغيك زد، تندير 0 0 0، يعني 0 في الاكس 0 في الايكغيك 0 في الزد. الا كنا حنا غير في 2 ديمونسيون في الاكس وفي الايكغيك، دونك حنا عندنا 2 ديمونسيون اكس والايكغيك، دونك في الاكس غادي يساوي الزيرو، في الايكغيك يساوي الزيرو، يعني 0 0. C'est la question numéro 1, c'est très simple. Donc, pour déterminer l'équation de la trajectoire, il suffit de faire x au carré et y au carré et la somme, et après tu vas trouver cette expression-là qui est l'équation de la trajectoire. دو غايون غاسين دو 2، أي عدد خرج لك هنا ما فيش مثلا بحال 4 راه هي جوج او كاري، دونك راه الغايون هو زوج. اما الا خرج لك مثلا بحال هذا جوج ولا 3 ولا شي حاجه بحال هكاك، فدير الغاسين او كاري. داكوغ، دونك هذا هو لا كيسيون نيميرو 1. ما عرفتش واش غادي نحتاجو ولا ما غنحتاجوش، على اي هذا هو لا كيسيون نيميرو 1. انا غامرت فاش مسحت، ما عرفتش واش غنحتاجو ولا ما نحتاجوش. دونك نسينا السؤال الاول شنو قال لي؟ هذا السؤال الثاني. السؤال الاول قال لك دوني ليكسبرسيون دو فيكتور بوزيسيون،
واش جاوبت عليها انا غير شفهيا؟ قلت لك اون اش اون او ام اون جينيرال او ام ايتيغال اش ايتيغال اكس اي بلس y j avec x est égal cette expression, y est égal cette expression. Donc on remplace chaque coordonnée par l'expression ديالو. غادي نحصل على ماذا؟ على cos de t moins sinus de t i plus cos de t plus sinus de t j. هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني جاوبنا عليه. دونك غادي نمشيو للسؤال الثالث. السؤال الثالث دونك هذا السؤال الاول راه سهل. السؤال الثالث قال لك calculer le module de V. Donc pour calculer le module de V, comme j'avais déjà dit, pour déterminer le vecteur vitesse, il faut faire la dérivée à vecteur position. باش تحدد الفيتاس خاصك دير la dérivée le vecteur position. Donc on sait que h v de m de poids matériel m est égal à la dérivée de vecteur position par rapport au temps. هادشي راه ما كانش في عاد نيوتن هاد لا ديريفي par rapport au temps. نديرو par rapport à x, la variable x ou y ou z. donc c'est la dérivée ديال هاد l'expression يعني x بوان اللي هو لا ديريفي ديال هاد التعبير. الا درت لا ديريفي الكوس دو تي الفاريابل تي و تي دونك راه تي كونستونت بالنسبه للفاريابل تي. دونك تي ما غاديش ندير لها لا ديريفي. دونك ندير لا ديريفي نيشان للكوس لان اصلا تي غادي تخرج ليا هي واحد. دونك الكوس هي موان سين دو تي وهنا الكوس هو موان سين دو تي وموان سين دو تي هي الكوس بليس الكوس دو تي. بالنسبه ل y بوان لا ديريفي هي موان الكوس هذه كتعطيني موان الكوس موان سين. الكوس هو موان سين هو موان الكوس. كاينين اللي ما غاديش يفهموا شنو هاد اللعيبه هذه. الدائره المثلثيه هنا كنحط لك الكوس هنا كنحط لك موان الكوس هنا كنحط لك السين هنا كنحط لك موان السين. الا بغيت نمشي بالاشتقاق تنمشي بهذا لو سونس تنمشي بلا ميم سونس دو كوا دو ليغوي دو مونطر. تنمشي بنفس لو سونس ديال عقارب الساعه تندير لا ديريفي. الا بغيت نمشي بالعكس هنا كندير لا ديريفي بريم ندير لا ديريفي وهنا كنمشي باش بالانتيغرال من بين الاكتشافات ديال نيوتن. دونك هكا كنمشي بلا ديريفي هكا كنمشي بالانتيغرال. دونك انا كنمشي بلا ديريفي دونك تنمشي بنفس لو سونس ديال عقارب ديال الساعه. دونك الكوس سي موان سين دو تي والسين هو الكوس كوس دو تي هكذاك. دابا لا ديريفي ديال y بوان هي ناقص سين تي بلس كوس تي وهاد الكوس تي موان سين تي واش ماشي هي هادي. دونك نقدر نعوضها باكس. دونك y بوان الاشتقاق ديال y ما هو الا x و x بوان هي نجيبها لهنا. دونك x بوان و y بوان. x بوان اشنو عطاتني الا درت لا ديريفي هي موان سين بلس الكوس زكايا وزكا. هنا تعطيني موان سين الكوس هي موان سين وموان سين هو موان الكوس ناقص هنايا. دونك الا عملت بالناقص هنا غادي تعطيني هاد التعبير ناقص سين بلس الكوس والكوس بلس سين هي سين بلس الكوس. دونك هي y. دونك اكس بوان هي y. انا كتبها هنا اكس بوان هي y ولكن y بوان هو موان سين كوس دونك هي اكس. ولكن شوف معايا هنا كاين واحد الموان شتيها هذه كامله راه هي y ومع واحد الموان. دونك هنا غادي تكون موان نحيد هذا الشيء من هنا
هنا غادي تكون موان إيكغيك و إيكغيك بوان هي الإكس. دونك إكس بوان هي موان إيكغيك و الإيكغيك بوان هي إكس. غنكتبها هنا. دونك هذه هي أو إم. دونك في دو إم هي اش؟ هي إكس بوان إيكغيك بوان اللي هي اش؟ إكس بوان هي إيكغيك و إيكغيك بوان إكس بوان هي موان إيكغيك و الإيكغيك بوان هي إكس. صافي. غتقول لي خصنا نكتبو باش نعقلو عليها. هادي هي إكس هاي إيكغيك ها شتيها. دابا نحدد الموديل. دونك الموديل ديال في شحال؟ في الموديل ديال في هو لي كوردوني إكس بوان أو كاري بلس إيكغيك بوان أو كاري الغاسين. إكس بوان سي موان إيكغيك أو كاري. راه هي إيكغيك أو كاري. فين هي إيكغيك؟ هو إيكغيك أو كاري. لاحظ معايا دابا غا بيناتنا هاد إكس أو كاري بلس إيكغيك أو كاري. راه غادي تخرج ليا هي إكس بوان. شوف نديروها دونك إكس بوان هي موان إيكغيك مع أو كاري. هاد الموان غتمشي. دونك هي إيكغيك. فين هي إيكغيك؟ هاي هي كوس أو كاري. هي كوس دو تي أو كاري ياك بليس دو كوس دو تي سين دو تي بليس سين دو تي أو كاري. دونك هذا سين مع الكوس واش ماشي هو واحد؟ إيكغيك هذا أو كاري مع الزوج سين كوس. دونك هذا مع هذا غادي يعطيني ماذا؟ غيعطيني واحد. دونك نحيدها من هنا وغادي نجيبها هنا. غادي تولي هنا واحد زائد نجي دابا الإيكغيك. دونك هادي إيكغيك ياك إيكغيك هو اللي درت لها لا ديريفي ودرت لها الأو كاري. دونك إكس أو كاري إكس بوان أو كاري هي موان إكس بوان أو كاري هي موان إيكغيك. إكس بوان أو كاري هي موان إيكغيك. درنا لها لا ديريفي. ها هو إيكغيك بوان هي إكس. دونك إكس ها هي أو كاري غادي تكون هي الكوس دو تي أو كاري موان دو كوس دو تي سين دو تي بلس سين دو تي أو كاري. هنا الكوس أو كاري بلس سين أو كاري غادي تكون هي واحد والواحد زائد الواحد هي زوج. دونك هذه زوج. وعلاش غنحصل هنا؟ هاد التعبير ناقص هاد التعبير هو زيرو. دونك غادي تخرج ليا هي الغاسين دو. دونك هاد التعبير غادي يخرج هو غاسين دو. ما درنا والو. هادي غادي تعوض التعبير ديالها إيكغيك تعوض التعبير ديالها غادي دير جمع توصل لهادي. هذا غا كالكول. دونك هو غاسين دو. الموديل ديال في هو غاسين دو. غنكتبها هنا. هاي الموديل ديال في هو جذر 2 متر بلاش متر بار سكون. المهم دونك هذا هو لا كيسيون. دونك دابا لقينا هاد في. دونك بقى لي دابا نحدد اش؟ نحدد اوميغا. لانه شنو هو السؤال؟ قال لي كالكولي لو موديل دو فيكتور فيتيس et la vitesse angulaire. Donc la relation de la vitesse angulaire on sait que نعلم أن on sait que ملي كنكونوا عارفين واحد العلاقة تنقولوا on sait que اش la vitesse angulaire راه فعلا هي دي دو تيتا سور دي تي وكتساوي في نفس الوقت في سور ار. في شحال كتساوي؟ هي غاسين دو و ار هو غاسين دو إلا رجعتو لأن لقينا إكس أو كاري بلس إكغيك أو كاري إيكال لو غاسين دو أو كاري. دونك لو غايون سي غاسين دو.
غاسين دو دو سور غاسين دو دو سي تيكال 1، وهذه هي تتكون بالراديان لان الزاويه بالراديان، وهنا غادي تكون باش سكون. دونك راديان سكون موان 1. دونك ها هي السرعه الزاويه، نكتبها هنا. السرعه الزاويه كتساوي ماذا؟ كتساوي 1 راد بار سكون. دونك دابا نمشيو لا كيسيون. قال لك في لا كيسيون numéro 4 calculer à l'instant t est égal à 0. Donc à la question numéro 4, à t est égal à 0, calculer les coordonnées x0 y0. وحنا كنعرفوا ان لو فيكتور بوزيسيون à l'instant t هي هذه، ولكن à l'instant t est égal à 0 يعني او ام فاش كانت في المده الزمنيه في البدايه، يعني في البدايه في الحاله البدئيه، فراه كان تي تيكال 0 سينوس تي تيكال 0 هذا 0 هذا 0. دونك علاش غادي نحصل او ام 0 لو فيكتور بوزيسيون à l'instant t تيكال 0 او بيان les coordonnées de vecteur vitesse ou bien le vecteur de vecteur position à l'instant t égal. اكتبوا هذه le vecteur position à l'instant t égal à 0 et donc OM نديرو à l'instant t égal à 0 انا غير بحال هكا. اشنو كتساوي لي كوردوني اكس نسميها 0 y نسميها 0 لان قالوا لي تما اكس 0 y 0. نعوض هنا بالزيرو سينوس 0 وهنا الزيرو، الكوس هنا 1 وهنا 1. دونك الكوس ديال 0 هي شحال؟ الكوس ديال 0 هو 1، الكوس ديال 0 هي 1. دونك 1 1. دونك هذا هو السؤال الاول. فوالا لا كيسيون نيميرو 2 قال لك لونغل. دابا لاحظ معايا غادي نعرفوا ان اكس راه كتعلق بالزاويه، y تتعلق بالزاويه. دونك حنا كاينين في دائره، بويسك حنا حصلنا على اكس او كاري y او كاري، دونك راه قلنا ان سيركل. دونك اشنو غادي ندير؟ نقدر نحيد هاد البارتي هادي باش نحصل على ليسباس. D'après l'équation de la trajectoire, on trouve quoi? On trouve que l'entour de la trajectoire est circulaire. Donc, le point M fait une cercle, ou bien décrit une cercle. Donc, غادي ناخذ l'axe X وغادي ناخذ l'axe Y. هذا I وهنا J. avec هذه هو الغاسين دو 2، هذه المسافة هي جذر 2. دونك هنا X تيكال 0 وفي الإيكغيك تيكال 0. دونك لاحظ معايا بغيت الزاوية اشنو غادي ناخذ مثلا إلا وصلت ام هنا، دونك ام كانت هنا. دونك اشنو غادي دير؟ غادي تبالايي هاد المساحه وغادي تشكل لي هاد الزاويه غادي نسميها تيتا. هو شنو قال لك تما؟ حدد تيتا على انستون تي تيكال 0. دونك انا باش نحدد في تي تيكال 0 راه خصني نحاول نبين الزاويه. داكشي علاش طلعت ما نحطلكش ام هنا ها في تي تيكال 0 نحطها لك هنا ها اولا راه كتساوي 1. دونك الا جيت انا نحط لك انا الام هنا راه غادي تلقى ان y راه كتساوي شحال؟ غتلقى ان y راه كتساوي 0. خص y هنا تساوي y 0 خص تكون تساوي 1 وفي زد 0 خص تكون كتساوي 1. دونك لاحظ معايا انه الا بغيت هاد الزاويه فاشنو عندي انا هاد لاكس هذا عندي x 0 وعندي الاي 0. دونك هذا x هو المحاذي وهذا هو اش هو المقابل. غندير لي غير الاسقاط هو المقابل. دونك شكون اللي تيجمع ليا المقابل مع المحاذي؟ هو الطونجونت. دونك اون طونجونت ديال تيتا 0 وبيان ديال تيتا، نسولو تما على تيتا. فوالا لونغل تيتا 0 اش كتساوي السينوس على الكوسينوس. دونك السينوس هو هذا سينوس دو تي على الكوس دو تي.
والسينيس اللي هو المقابل اللي هو إكغيك زيرو على كوس زيرو اللي هو إكس زيرو. أن هذا إكس زيرو هنا إكغيك زيرو. دونك إكغيك زيرو سيغ إكس زيرو، إكغيك زيرو شحال؟ هو واحد وفي الإكس زيرو هو واحد. دونك واحد على واحد هي واحد. دونك أنا راه مبغيتش الطونجونت، بغيت تيتا زيرو. دونك تيتا زيرو شحال غتساوي؟ غادي تساوي هي لارك طونجونت، لأن غادي ندخل هنا بالطونجونت موان زان وهنا بالطونجونت موان زان، والطونجونت موان زان هو لارك طونجونت، أرك طونجونت ديال واحد، والارك طونجونت ديال واحد هو بي سيغ 4 شي كاين في الاناليز. دونك ارك طونجونت ديال واحد، دونك لارك طونجونت ديال واحد بالراديان هي 1 بي سيغ 4 بي سيغ 4. دونك الزاوية في تي تيكال زيرو هي بي سيغ 4 هكداك. دونك دابا في السؤال حددنا الزاوية، قالك تروفي ليكسبرسيون دو تيتا دو تي في لا كيسيون نيميرو كوا، لا كيسيون نيميرو 5. دابا هذا لا كيسيون نيميرو 4 اشنو غادي نديرو؟ غادي نكتبو هنا تيتا زيرو هي بي سيغ 4 بي سيغ 4. دونك دابا عندنا رقم 5 اشنو قال لنا؟ قال لك trouver l'expression de θ de t sachant qu'à l'instant t égale 0 θ est égal θ 0. يعني حدد لي θ de t. غتقول لي ها هي، نقول لك هذه θ في à l'instant t égale 0، اما هذه θ de t في واحد الزمن معين. دونك on sait que d'après غادي نجي ندير هنا d'après la vitesse angulaire d'après la vitesse angulaire on a oméga est égal à d de θ sur dt qui est égal en même temps oméga est égal à 1, donc 1. Donc θ de t sur dt est égal à 1. Ceci implique, ou bien équivalent, d de θ est égal à 1 fois dt si il y a dt. J'introduis l'intégrale, donc plus une constante. Donc qu'est-ce que j'obtiens? θ de t est égal à t plus une constante. Et à l'instant t est égal 0, t est égal 0, θ est égal à θ 0. Et θ 0, d'après la question précédente, on a θ 0 est égal à pi sur 4. Je vais remplacer cette expression, celui-là. Qu'est-ce que j'obtiens finalement? Donc l'équation devient finalement θ de t est égal à t plus quoi? Plus une constante qui est égale. Donc si je remplace θ par à l'instant t est égal 0, donc θ de t à l'instant t est égal 0, donc t est égal 0, donc θ à l'instant t est égal 0 est égal à une constante. On prend en considération θ à t est égal 0 est égal à θ 0. Donc il y a pi sur 4. Donc θ de t est égal t plus pi sur 4. Donc voilà, هذه هي θ de t. هو قال لك θ de t هناك، قال لك trouver l'expression de θ de t. Voilà. Calculer et construire le vecteur accélération à l'instant t. حسب وبين ليا
وبني لو فيكتور داكسيليراسيون à l'instant t. حاول تبين لي فين كاينه هذاك التسارع، فين كاين بالضبط، لان خصني نحاول نعطي البنيه ديال ليكسبرسيون كامله ونعرف التسارع فين غادي بالضبط. دونك راه حنا رسمنا الدائره وقلنا دونك غادي نعاودو نرسمو الدائره. دونك calculer et construire quoi? Construire l'accélération à l'instant t égale 0. Calculer l'accélération. Donc pour calculer l'accélération, qu'est-ce que je veux faire? Donc l'accélération celle, l'accélération de m est égale x de point, y de point. ولكن تما قال لك à l'instant t égale 0. à l'instant t égale 0. انتظرونا قليلا رجاء. نحددو قال لك ديتيرميني بعدا لاكسيليراسيون، ديتيرميني بعدا لاكسيليراسيون. دونك غادي نديرو لا ديريفي دوزيام. فين هو لا ديريفي بروميير؟ هو هذا. دونك لا ديريفي دوزيام، دونك هنا غادي تكون واحد الموا، هادي موا. غادي نجي دابا ندير لا ديريفي الايكغيك، ها هو اللي هو موان كوس دو تي سينيس هو الكوس دو تي. فوالا. وبالنسبه لاكس لا ديريفي دو بوان، دونك غادي نديريفي اكس، دونك هي موان سينيس دو تي، وموان سين هو موان الكوس، موان الكوس دو تي. اكس دو بوان كتساوي الى عملت هنايا بالناقص، الى عملت بالناقص هنايا بلاتي، هنا درنا لا ديريفي الايكغيك، دونك اكس وموان سين هو موان الكوس، الكوس هو موان سين. شنو بغينا نديريفيو؟ اكس دو بوان، دونك خصني ندير لا ديريفي الايكغيك، ها هي لا ديريفي الايكغيك هو موان سين، موان سينوس دو تي، والسين هو الكوس. دونك الى عملت هنا بالناقص غادي تجي هنا وغادي تولي بلس، نخلي واحد الناقص هنا، نعمل بهادي بعدا، دونك هادي هنا غادي تكون هنا واحد الناقص، دونك الناقص في الناقص هي زائد، دونك سينيس موان الكوس. بلاتي نعاودو، راه نتوما راه بانت لكم نتوما جالسين في جالسين تتفرجوا من التليفون تما. دونك اكس دو بوان لا ديريفي ديال ايكغيك غادي نخلي الموان هنا، دونك فين الايكغيك ها هي، دونك لا ديريفي ديالها هو موان الكوس، هو موان سين دو تي، سين هو الكوس دو تي. نضرب هنا في الناقص تولي بلس، وهنا غادي تولي ناقص. بالنسبه لهادي ايكغيك دو بوان، فين هي ايكغيك؟ دونك هي لا ديريفي ديال اكس هي موان سين، وموان سين هي موان الكوس. دونك الا جيت هنا درت عملت غادي تولي موان سين بلس الكوس، وموان سين بلس الكوس هو ايكغيك، غتساوي ايكغيك. دونك اكس دو بوان هي هاد التعبير، ايكغيك دو بوان هي ايكغيك. بالنسبة للسؤال الثاني اكس دو بوان الموان اكس بوان هي موان ايكغيك،
x2 بوان موان لا ديريفي ديال y. دونك موان لا ديريفي ديال y هي موان الكوس دو تي والسين سينوس هو الكوس بليس كوس دو تي. دونك موان الكوس هنا موان سين، لا حول ولا قوة إلا بالله، موان سين دو تي بليس كوس دو تي. دونك موان سين بليس كوس هي اكس، دونك موان اكس. فوالا. وبالنسبة لإكس بوان لا ديريفي ديال دونك لا ديريفي ديال إكس الكوس هو موان سين، الكوس هو موان سين دو تي، وموان سين هو موان الكوس دو تي. دونك الموان مع الموان نحاول نعمل موان وهذه هي إيكغيك. فوالا. دونك لاكسيليراسيون هو موان إكس موان إيكغيك. دونك غادي تكون هنا ليكس دو بوان هي موان إكس، والإيكغيك دو بوان هي موان إيكغيك، وهادو بجوج راهما لاكسيليراسيون دو ام. بالنسبة للسؤال الثاني كالكولي لو موديول. قال لك كالكولي لو موديول، الموديل ديال لاكسيليراسيون. دونك لو موديل داكسيليراسيون اشنو كيساوي؟ هو اكس دو بوان او كاري بلس ايكغيك دو بوان او كاري. اشنو غتساوي؟ دونك الموان او كاري بلس هادي او كاري بلس، دونك بقى ليا غير هذا او كاري، اكس او كاري سينوس او كاري هي واحد مع ناقص جوج كوسين. هنا كوس او كاري سين او كاري هي واحد، دونك غادي تخرج ليا هي الغاسين دو دو، الغاسين دو دو متر بار سكون او كاري. اشنو كيعني هاد لاكسيليراسيون؟ كاين اللي تيشوف هنا متر بار سكون ما كيفهمها. راه يعني ماذا؟ راه يعني الغاسين دو دو متر بار سكون بار سكون، يعني ان السرعه ديالو كتزاد في كل سكون، كتزاد جذر جوج، كل سكون كتزاد جذر جوج. يعني الا كنتي غادي ب 100 في واحد الانستون تي تيكال زيرو، والتسارع ديالك هو جذر جوج، دونك راه فاش كنتي غادي ب 100 الانستون تي تيكال زيرو في الانستون تي تيكال 1 وليتي في 100 زائد واحد الجذر جوج. صافي. يعني الا دازت واحد الساعه مثلا وانت غير كتسارع بهذه النسبه هذه، دونك غادي ب 100، دونك غادي من بعد ما دوز الساعه مثلا غادي تولي وصلتيها مثلا ل 200 كيلومتر ولا 180 كيلومتر. واش فهمتوا شنو بغيت نقول لكم هنا؟ يعني ان المقدار اللي كتزيد به في كل ثانيه، يعني ثانيه زدتي بجذر جوج، ملي في الثانيه تيكال 2 زدتي جذر جوج اخرى، يعني كل ثانيه كتزيد جذر جوج، في كل ثانيه كتزيد جذر جوج. يعني كنتي غادي 100 زدتي على جذر جوج، من بعد زدتي على عاوتاني زيد جذر جوج، يعني في كل ثانيه كتزاد جذر جوج. هذه هي لاكسيليراسيون. تنتمنى تكونوا فهمتوا هذه البارتي. نحاولوا نمثلوا لاكسيليراسيون، لاكسيليراسيون كيفاش غادي يكون؟ هنا لاكسيليراسيون لاحظوا معايا راه مالو، راه ثابت ما كيساويش زيرو. الا درت لا سيركيلاسيون، الا حاولت ندير سيركيلاسيون بحال هكا، فراه علاش غادي نحصل على ماذا؟ على ان الا كانت تي تيكال زيرو في لاكسيليراسيون تيكال زيرو، راه غادي يكون لاكسيليراسيون ديريجي فيغ لو سونتر، ولكن هنا راه ثابت ما غاديش يكون ديريجي فيغ لو سونتر. دونك شوف معايا، غادي نرسم لكم الدائره.
هادي دائرة ولا شفنجة. دونك لاحظ معايا غادي يكون هذا هو جذر جوج، الغيون جذر جوج، هذا هو او اللي قلت لكم 0 0، هذا هو لاكس اكس، هذا هو لاكس ايكغيك. هذه هي لو بوان ماتيريال ام، غادي تقسم على 4 وغادي تقول هنا في ام ايتيغال 0 غادي تكون الزاوية هي بي سيغ 2، هنا هي بي سيغ 2 بي سيغ 4، هنا طاق غادي تقسمها، دونك هنا بي سيغ 4. هذه هي الزاوية تيتا اللي هي اوميغا دو تي. دونك حنا عندنا السرعة غادية في هاد لو سونس، دونك لا فيتاس طونجونت على تراجيكتوار، دونك غادي تكون غادية في هاد لو سونس، لا فيتاس دو ام. بالنسبة لاكسيليغاسيون كيتزاد، كون كان تيساوي 0 غادي يكون غادي في هاد لو سونس. ها هو علاش تنقلب عليك، غيكون غادي في هاد لو سونس، ولكن هو راه كيتزاد بجذر جوج، يعني ما غاديش يكون هنا، ما غاديش يكون هنا. دونك علاش غادي نحصل، راه غادي يكون منحرف واحد شويه تقريبا هنا، تقريبا غادي بحال هكا. دونك تقريبا غادي بحال هكا، تقريبا لاكسيليغاسيون هو هذا، يعني تقريبا غادي يعني التسارع غادي بحال هكا، كون غادي واقف بحال هكا ولكن التسارع غادي تيجر، التسارع غادي في نفس الاتجاه. كون كانت ناقص غادي يكون هابط، كون كان غادي في هذا الاتجاه كامل يعني غادي يعني تقريبا غادي يجرب واحد القوه، غادي ينقص بواحد السرعه، غادي ينقص بحال قلت غادي يشد فران سيك. تنتمنى تكونوا فهمتوا هذا ليكزارسيس نيميرو 4 ساهل بزاف. تنتمنى تشاركوا هادشي مع الاصدقاء ديالكم، حاولوا ديروا بارطاج الدراري، الطالبات والطالبات ديروا لنا عفاكم واحد البارطاج مع الدراري باش يستافدوا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.